بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. متواصلين مع الموديلات التركية لعيد 2025. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. Bon، هنا كما راكم تشوفوا حطيت لكم الاعمار والاسعار على الصور. توصيل متوفر لجميع ولايات الوطن حتى الباب الدار. اللي تحب دير la commande تتصل بالرقم اللي يجوز اسفل الشاشة، الرقم خاص بالنساء، راح نرد عليكم انا، ولا تبعث لي message sur واتساب، فايبر ولا تيليجرام، اكيد على هذا الرقم. Donc ما بقى لي غير نقول لكم البنات، الله يرضى عليكم، like و partage للفيديو. اللي ما تشريش تتنزع، عاونوني غير بال like وال partage، الدنيا باللي فيها. بالنسبة للحجز لازم عربون، عربون فقط عبر CCP، والباقي كي توصل la commande باش تكمل، غير باش نضمن الزبونة فقط. هنا ما بقى لي غير نقول لكم فرجة ممتعة في فيديو لاحق ان شاء الله. مع السلامة.